إلهي جودك بسط عملي وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي في بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستعنى القبول عذري فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيء فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيء إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمني ولا تقطع منك رجائي وأملي إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تعرفني ولو أردت فضيحتي لم تعرفني يا لا يا أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها أني أحبك إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف القلب من عندك بالخيبة مهروما وقد كان حسن ظني بجودك أن تغلبني بالنجاة مهروما إلهي وقد أفليت عمري في شرة السماك وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظك يوم اقتراري بك اركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنزل إليك مما كنت أواجهك به من قلة ازديائي من نذرك وأطلب العفو منك وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك إلهي لم يكن لي حول فانتقل بي عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأعطاك يا قريبا لا يبعد عن المغترب
يا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابا إلهي هب لي قلبا يدني منك شوقا إلهي هب لي قلبا يدني منك شوقا ولسانا يرفع إليك صدقا ونذرا يقرب منك إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك